هنا مصر بدأت تعلم الناس الحضارة، وبدأت تعلم العالم كله ازاي يبني. في أماكن كتير التاريخ عدى عليها ومشي، إلا هنا التاريخ واقف منبهر ولسه بيسأل ازاي الهرم ده اتبنى. ايه السر اللي لحد النهارده محدش قدر يكتشفه؟ المصري القديم ما كانش شايف السماء مجرد نجوم بعيده، ده نزلها من مكانها ورسمها بايده على سقف معبد دندره وإسنا. قبل آلاف السنين رسم اول خريطه للنجوم، حدد الزمن والفصول والسنه اللي العالم لسه ماشي عليها لحد النهارده. ومن الحجر للسماء للذهب، القناع ده مش بس اغلى قطعه اثريه في التاريخ، ده حكايه كامله تفاصيله لحد النهارده العلماء واقفين قدامها مذهولين. ده رمز الحضاره المصريه القديمه اللي العالم كله واقف قدامها مبهور. وفي مقابر الملوك الالوان دي كانها اترسمت امبارح، نفرتاري وسيتي الاول وتوت عنخ امون، كل مقبره فيهم قصه كامله، تفاصيل حياتهم وانتصاراتهم حتى احلامهم. كأن الزمن وقف احتراما لعبقريه المصري اللي رسمها. من عمق التاريخ ندخل لعصر قريب ونشوف مصر من جوه القصور. هنا في قصر عابدين الملك فؤاد وقع دستور 23، الدستور اللي غير شكل الحكم في مصر وخلاها مملكه لاول مره في تاريخها. من هنا حين تمكنت القوات المسلحه المصريه كانت بتدار واحده من اعظم معارك التاريخ. دي غرفه عمليات نصر اكتوبر العظيم، بعد ان افقدت العدو في 6 ساعات. مكان جمع الطبيعه والفخامه في لوحه واحده، اللي بتشوف فيه مصر وجمالها بعيون الملوك. وعلى رصيف قصر راس التين التاريخ وقف لحظه صمت. هنا ودع الملك فاروق عرش مصر، قررنا النزول عن العرش. وقف على شط اسكندريه وهو بيمسح دموعه، وركب يخت المحروسه وساب وراه حكايه اخر ملوك مصر. لكن العظمه دي مش بس تاريخ، في مصر جمال بيخليني كل مره اشوفها احس اني بشوفها لاول مره. الصحراء البيضاء تحس انك واقف على سطح القمر، ودهب اللي بحرها بيسرق قلبك بالوانه وجماله اللي مش هتلاقي زيه في العالم. وسينا الارض اللي شهدت مرور الانبياء، الارض اللي شهدت معارك وتضحيات وهتفضل شاهده على تاريخنا. كل جبل فيها واقف بيحكي حكايه، وكل شبر فيها شاهد على عظمه المصريين لما قرروا يحافظوا على الارض. واحد سيوه الجنه اللي الزمن ما قدرش يمسحها، جمال محفور جوه كل حبه رمل. اسوان المكان اللي مفيش زيه، النيل هنا مش مجرد نهر، ده روح مصر، اللي شرب منه عارف يعني ايه يكون ابن البلد دي. مصر مش مجرد تاريخ ولا مجرد حضاره ولا مجرد طبيعه ساحره، دي الارض اللي لما بمشي عليها بحس ان في كل خطوه ليا هنا ليها معنى. كل مكان بيديني احساس بالفخر، وكل نفس باخده في بلدي بيأكد لي معنى الانتماء، وبيخليني من كل قلبي بقول فخور اني مصري.